واش سلام، امير؟ سلام. ما عجبتكش ماريكان، ما عجبتكش لندن، وكيفاش والحل؟ كي داير لامين، ça va؟ لاباس الله، الحمد لله. ما راكش معول تجي سويسرا؟ كيفاش يا اخي؟ تفضل انت، واش قلت لي يا خو؟ قلت لك ما عجبتكش الماريكان، ما عجبتكش لندن، والحل كيفاش يا اخي؟ والامريكان واش فيها يا زبي؟ ما فيه ولا غير gas station، gas station، gas station. لامين، مرحبا بك. gas station والهنوده. سويسرا راهي مليحة لامين. الامين، ال gas station والهنوده. ايه، gas station ستاربكس، gas station ستاربكس، هذا واش فيها؟ إيه. والله ما كاين فيها، والله ما فيها حياة يا اخو، ما كاش. ما فيها والو امريكا هذه. امريكا كنت راك عايش وحدك، la jungle. سويسرا مليحة لامين. انا راني في بازل. parce que الوحدانية هنا، تولي متوحد يا شكوبي. متوحد هذه امريكا، هذا ال système تاعها. اه، ولندن كيفاش؟ كيف كيف ولا؟ لا، فيها ال mouvement. sociable شويه، كاين غادي يدوروا ويقصروا وكذا. ايه، style تاع شباب. بصح ال météo عيان في لندن لامين. ال météo مقود، نقول لك climat هنا، ال climat هي جزيرة، كلشي ما تعرفش. ال météo ايرلندا مليحة، ايرلندا لامين. واش مليحة واش؟ ايرلندا مش مليحة. l'Irlande تماك يا ربك قال لك الليل يطيح على الوحدة تاع العشيه، بس خرج شتا l'Irlande الوحدة تاع الليل. سويسرا. يطيح. سويسرا لامين، انا شفتك مطلع فيديو، قلت لهم راني في سويسرا. انا راني في بازل، الى تجي مرحبا بك. بازل شو يهضروا تماك، français ولا allemand؟ يهضروا français و anglais. يتمنيك هذا، شتي بازل يهضروا français allemand، français و anglais. بازل. راح تقود على راك، روح، باين راك في la Suisse باك. Yeah. واش لامين؟ اسمع، هادو جاب لي ربي les fans، هادو les fans، هادو جاب لي ربي les fans تاع زكي هذاك المقود سنوبي هذاك صوت الخل، خاطرش هادو تاسر مطراسي يزبيو، نشوف فيهم يدخلوا هنا. تفضل خو. جاب لي ربي هادوك les fans تاوعو هنا، تخلطوا هنا، جاو هنا، راني شويه انا نشوف غير مقودين هادوك تاسر المدرسي تاع. واش لامين؟ صح، تفضل. عندي لا مين، السلام عليكم يا خويا، هذه dédicace من مونريال، حبيت نقول لك ربي يعطيك ما تتمنى، وهذا ما كان العزيز. السلام عليكم. شكرا اخي، يعطيك الصحة. يا عباطة كبيرة يا وليد القحبة، كي خرجت من الجزائر وصلت في لندن يا عطاي. هاو جا بوصبع، بوصبع يقدر يقعد لك 24 ساعة. كاش ما صنعت لنا روبو ولا؟ تكوبيلو المايك يهضر، يفتح المايك. نهضر معاك يا امين العطاي. شفت بلادك يا العطاي، لندن. بلادي نقدر نجيب لكم، نقدر نخدم لكم بطاطا، فهمت؟ لو كدواو يا العطاي. non، القرنين، non، القرنين، القرنين، ها بوصبع، قلنا القرنين بطاطا. ما تحسبش عندك مش يا ربك بك بوصبع باك، لا مناقشة معها باك، تقعد باك 30 سنة وانت راك عايش معاه ويحكي لك على القرنين ودعم الدعم الفلاحي يا سبي، الدعم الفلاحي. انتم عندكم دعم الفلاحي يا نقوشه، كون عندكم دعم الفلاحي كون راهم الكباش عندكم. ما لا تحير يا ربك، كارثة يا سبي يا باك. واش لامين؟ الله يرحم الشهداء، هذا شنو نقول الله. ان شاء الله، ان شاء الله لامين، ça va لامين؟ تفضل حبيبنا، ça va لاباس. لا هضرت معاه البارح برك انا لامين. كيفاش هو؟ البارح كنا نهضروا. ايه OK. قلت لك ما تبليكش، قلت لك. OK. ça va لامين؟ واش صرا؟ ما فهمت والو باك، واش صرا باك؟ Hi, Yeah, how are you? I'm good. How are you? Yeah, I'm fine. No. عليكم. السلام عليكم. سلام صاحبي. واش لمين bien؟ حبيت نسقسيك لمين خويا، حياتك كاع راه تمشي à pied، ما تقدرش تشري طوموبيل، ما تقدرش دير عفسه لروحك وكاع. كانت عندي طوموبيل، واش ندير بها الطوموبيل هو؟ كانت عندي طوموبيل. واش عندك؟ واش ندير بها؟ طوموبيل رخيصة. انا نشوفك حياتك كاع تمشي à pied. طوموبيل رخيصة هنايا باك. الحمار واش هي طوموبيل هنا؟ واش ندير بها طوموبيل هنا؟ سعاقش طوموبيل هنا يا خو. سعاقش طوموبيل. طوموبيل كون حاب نجيب غدوة ان شاء الله كاع. واش علاش ندير بها طوموبيل هنا؟ سعاقش طوموبيل خو. في الماريكان تسعقها، بصح هنا الانجليز ما تسعقش طوموبيل هنا. هنايا الوالي يطلع. طلعنا زوج خطرات. لا. قلت لك طلعتني زوج خطرات. Okay, sorry. الطوموبيل واش دير بها؟ دير والو بها طوموبيل هنا. هنا عندك الباص 24 24 24 ساعة. السلام عليكم. السلام. Ça va لمين؟ الحمد لله. انا mais بين نقول غير واحد الحاجة خويا، تاع فرنسا انا سبيتهم الجزائريين، انا بالك بلي الجزائريين تاع فرنسا هما الناس القباح. يا ودي روح تقول روحك انت فرنسا تاعك. تفضل. لا جاي يحكي لها فرنسا، انا واش قوتني في فرنسا تاعكم؟ انا راني عايش معاكم في فرنسا تماك، انا راني عايش معاكم. مش عايش في فرنسا كاع انا كاع. ان شاء الله بالك نجي تولوز، نجي ليل، نجي مارسي، نشوف الخردة تاعكم تماك، هذيك فرنسا تاعكم هذيك. ما نجيهاش، نشوف نجي لهنا، خلي la Suisse، خلي la Norvège، نحب انا نحب les pays الفوق، les pays scandinaves، نحب نزيد نبعد الفوق. نحب كي نهبط على la Suisse. La Suisse خير خوتيفي ملاح، les gens عاقلين، الناس مربيين، ما كاش السرقة، ما كاش العراية، ما كاش العرب تاعنا هادوك، تلقاش هادو، تلقاش كاع الراسة تاعهم هادو كاع. والله حتى في la Suisse كاين جزائريين بصح ملاح ملاح ملاح، يخدموا في les banques، يخدموا des médecins، des docteurs، تلقاش هادوك الحبشة هادوك، العياط، الخردة هادوك تلقاهم، فهمت؟ تلقاهمش هادو كاع. كيما موناكو، يا موناكو شابة، كي تدخل موناكو نقول لك موناكو صح شابة موناكو. تفهم والو، كتاب يخرجوا له. صح لمين؟ تفضل. تفضل لمين؟ الحمد لله. راني عايش في كندا، عندك الحق. السلام عليكم. سلام. راني عايش في كندا، والله عندك الحق. بس. كل عام وانت تخدم غير على البرد والشتاء بصح حسيت هذيك تاع فرنسا هذوك ثاني ماشي عباد كاع. ولا حتى كندا. كيف كيف راني عايش فيها، والله العظيم تكره. كل عام انت تخمم غير على الشتاء والبرد les tempêtes، وكي يجي الصيف، كي يجي الصيف يشد با شهر يخلص. يا ودي انتم فاني باكم مقودين القبائل، مخليين بلادكم الله الله، زيت زيتون والجبال وكاع هكا والبقر وكاع، ورايحين انتم كندا، رايحين امريكا. انا ما عجبتنيش هذيك الفيديو اللي دارتها la dernière fois على القبائل. واش؟ علاش؟ لامين يهضر partout، لامين ديمقراطي يهضر partout. هذيك تاع القبائل اللي دارها لامين في الغربه قافزين. صح لامين، انت اللي درت الفيديو عليهم قلت. يا bien sûr قافزين يا. قافزين في الغربه، صح. القبائل انا عاشرتهم بزاف. عندهم في الراس، عندهم في الراس. روح شوف par exemple فرنسا، غير les hôtels، غير les bars، غير ما عندهم لامين قافزين، surtout تاع بكري. Les anciens. احنا par exemple ما كاش واحد ما عندوش فاميلتو في فرنسا. لامين، حبيت نسقسي خويا. واش رايك في الغربه تاع زكي كاتالونيا؟ واش راك تشوف فيها؟ لا، هذاك عين هذاك يا ودي، والله نكرهو انا، والله العظيم نكرهو في بلامين. كيف راك تشوف فيها لامين؟ هذاك عبد هذاك. كلشي هذاك. Au début نشوف فيه ça va، mais هاد الايامات والله باين. Mais اسمح لي خويا، انت شغل طلعتك مدام نخدم عليك، c'est grave. هذاك رخيص في بالي. والله. عشنا في sixième هذاك زعما الجروه هذاك. يقبلهاش وحده هذاك كنت. هذاك لو كان ريحت البلاد خير، لا لا امين. ها هو لامين، ها هو لامين فايكينغ راجنر. لامين راح الامريكان، ماشي خبط الانجليز، خدام على روحه. هذاك يتكل على الناس بزاف، يتكل على الناس. Mentalité تاع les Vikings عنده لامين، يعجبني فيه هذه انا. عمري انا حاجه ما تعجبنيش n'avancer. يعني ما يزيدش بزاف في انجلترا. N'avancer، n'avancer، n'avancer. عندك. لا امين، وقتاش؟ وقتاش واش؟ دير الدار، تزوج قريب قريب. قريب ان شاء الله يا. ان شاء الله امين، stabiliser فابورتك. لا لا لا، parce que المعيشه هذه déplacer في سهله، والله نكذب عليك، وانا célibataire. بصح مليح تشوفوا. إيه مليحه الصح، mais لازم الدنيا ماشي هكذا دايره، على بالنا مليحه. شوف السي محمد، واش هذا؟ ليش عمك يعني؟ اسمع اسمع يا كندا اللي مشى بزاف. يا مقران، يا مقران، قول يا مقران، عندك الحق مقران. اسمع، ماشي، اسمع، ماشي هذاك تلقاه عنده 15 سنه غير في موريال ما شافوش. لا لا، كي كاع هكذا صارت لهنايا، لا من عندك الحق، عندك الحق. 15 سنه عايش في بلاصه واحده. والله ما خرجنا حتى الكيباك، امريكا ما شفناهاش، امريكا غير خدمه للدار، خدمه للدار، خدمه للدار. راك تعذب فيهم خويا في كندا. الدار الدار والصيف ما كانش. انا امريكان. نروح. امريكان 35 ولايه درتها. لا على بالي، شفت ال live ديالك، شفت ال live ديالك، تبعك انا. 35 انا. تبع كلامي، تبع. على بالك les Américains اللي عايشين تما تلقاهم ما خرجوش. هذوك تماك ما خرجوش. لا مين تعرفوا مقود في شيكاغو يدور في الليل normal. انا من عرفوا انا كي كنت حسين مسعود يا حسره، انا عارف انا من بكري، والله العظيم انا درت publicité، الناس يعرفوك، الناس بيا. هيا نروح نطيح لك. انا ندير شويه ما عندك سيدو. يا خويا يا زبي، مخوت السيد هذاك، نعرفك حسين مسعود، ما عنديش حسين. لا لا، شفت صار على مين شغل ضحكت معاه شويه، قصرت معاه ولا يتصرف فيك انا. زيد قود انت، على بالي دوك تزيد شويه تزيد تلحق في التصارف. العرب ديما كاين واحد الحاجه limite، باك limite تحبس هنايا. الزبي قالت لك الزبي بقرن، انت هناك نايك 15 سنه غير في بلاصه واحده، ماشي حياه. كل واحد عايش غير في الارض، ما يشوفوه من يشوفوه. لازم هذه الدنيا تريسكي يا حبيبنا خو، ما تقعدش في جهة واحدة ولا حاجة، لازم خو، خاطرش كون ما تريسكيش ما تقعد كيما راك خو. لازم تريسكيو، هذه الدنيا قمار قمر، لازم تقمر. واش لمين؟ لاباس. لاباس. الحمد لله. او توحشناك في شيكاغو. يا ودي تاع شيكاغو، شكون هذا تاع شيكاغو؟ علاه؟ لمين؟ لا، تفضل لا. جيش عندنا بينيدور. وين؟ بينيدور. ان شاء الله، كي نحفف الزيكا ولا كوست كاسكيطا عرفوني جاي تماك شو. راك تتخبر علينا. واش قلت لك كي نولي نلبس كاسكيطا لاكوست راني نجي ان شاء الله بينيدور ان شاء الله. مرحبا. اسمع، وكي لحقت تماك وجدوني تروطينات. وتريكو تاع تروطينات، لا لا، تريطونات وتريكو تاع لابسيهم، فهمت؟ المهم وراك لمين؟ قاودين هادو تاع الهرده، الهرده عباك نتوما، الهرده تخيروا غير بلايص مقودين كيما نتوما عباكم. على بينيدور فيها بحر الشمس وكاع. واش فيها بحر؟ واش فيها يا حبابك تقعد بين دورين؟ مو تاع وهران، حنا وهران تاني كيما اسبانيا. إيه، نتوما تحبوا السردين بزاف، السردين بزاف الحوت، تحبوا بزاف الحوت. انا غاية في وهران ولا رانا غاية. ياه، بيني دور مليح هذيكم، تساعدكم نتوما راكم صحاب البابور، نتوما كان عندي contrat في وهران. نيشان ولا لا نيشان. ايه، راكم غزوات غزوات، خرجوا لنا غزوات غزوات. لا، خرجوا من كريستال. ايه، تماك هذه عباك انا نقدر نقرب ليكم، وين نقرب ليكم؟ نقدر نروح جبل طارق، جبل طارق تاني. ايوا نيشان. انا نقدر غدوه ان شاء الله نحب نروح نشري billet جبل طارق، راني جبل طارق راني قدامكم. c'est vrai، هو تاع اسبانيا هذا. ايه، تابع الانجليز، هي في اسبانيا بصح تابع الانجليز، تاعنا تاع الانجليز. نقدر غدوه نروح جبل طارق، نعيش في جبل طارق. تما كان والو تما. ايه، بصح touristique، ال climat تاع الجزائر كيما تاع الجزائر، الحياة bien. نيشان نيشان. هذه هي. إيه، جبل طارق راني جيت المروك كاع، راني خرجت على اسبانيا لا. انا كل جمعه ناكلو طعام في بينيدورم وكاع. نعم، طعام واحد، نعم نعم. شو راك في بلاد؟ يا الروتين، كلشي روتين خلاص. حفظك الأمان، صحيح. لا، مزيان صح. هودني هودني، ما عرفتش نهود. واو. جاني قالوا لي جيت بيدمبرو. كيفاش خو؟ الو. راني نسمع فيك. الو، السلام عليكم. عليكم السلام صاحبي. انا قالوا لي جيت لادنبرا هنا، صح؟ انت انا مازال ما جيتش، non. قالوا لي هبطوا لك السروال في وافرلي station، صح كان منا؟ والله يا حبيبي باك ما نقدرش نهضر مع واحد حمار كيما انت هكا. انا قالوا لي هبطوا لك السروال وقاعد تبكي. درك هذا ماشي حمار، هذا تلقاه عايش في الخارج، قالوا له، مازال يسمع قالوا له نكا يا باين كعبه يا باك. شحال الكوافا، شحال كرههم الكوافا، يا ربك ما نحبكمش الكوافا باكم. قالوا لي يا زبي، عقلية البلاد يا زبي، عقلية البلاد يمشي بها في الخارج زبي. هبطوهم نقصوهم يا زبي، ما كاش طيارة تهبط نقصهم شوية. واش لامين؟ السلام عليكم امين. سلام زهر. لا، حبيت نسقسيك خو، تريكو هذا ملي جيت بريطانيا ما بدل. عود، لا، تفضل. واش لامين؟ السلام عليكم. صح. ça va خويا، لاباس؟ الحمد لله. واش رايك في الماتش تاع البرشلون؟ إيه؟ برشلون مع الانتر، شكون يربح؟ برشلونة الانتر هو الانتر. la Ligue des champions. الانتر الانتر. هاي الهضرة، هاي الهضرة لامين، الحمد لله كي راك بخير لامين، صحيت خوش. صح، شكرا صح. واش لامين؟ سلام سلام. ça va نتاعك؟ الحمد لله. لامين يا زبي انت كافي تقتل تهدر عليك بابا يا طياش حبيبنا ودي حكايتك وراه تعرف. لامين نيك بس. ايه صاي خلاص، دي حكايتك وراه خو، دي حكايتك وراه. تفضل. هادي كاش connexion كاع طايحين برجلابه، كاع يهضروا برجلابه، كاع برجلابه، بصح كنت تهضر معاه في القراية في العلم يعرفوا والو مسكين. واش لامين؟ لامين. تفضل. شكون اللي يسمع غير تخطا؟ واش لامين؟ خلونا من البالو هذاك، والله تحكوا على البالو هذاك عيتونا راسنا. وين وش لا ما نسقسيك يا خو بصح باحترام، ما طيحليش. ما طيحش يا حبيبي، انا مانيش مهبول باش نطيح، تفهموا ما تفهموا، اطلع هضر خو. ما جبتنيش من قبيلة تلمتك تدخل فيها قرعه غاز ولا لا؟ لا لا حبيبنا، انت درك كي نطيح لك، خاطرش علاش كيفاش مربي يا خو الهضرة هذاك هذيك العقلية ولا حاجة. لا لا دقيقة برك، خليه بوحدي. انا نعرفهم شكون كيماك انت، هادو العباد لازم نطيح لهم direct هكا خو. هذا ولا حاجة كيفاش خو، ولا حاجة هاي قود انت زيد انت. لامين صباح الخير. صباح النور، لاباس بيا الحمد لله. ça va خو bien؟ انا الحمد لله. راني نتسنى فيك في الصيف تهبط لي ان شاء الله. وين la Suède؟ لا كان كان oui. واش دا قلبتها؟ كنت في ستوكهولم بعد ما فهمتش بقى. بكري. باش بكري ما فهمتش انا، فهمتش. هاك لامين. وستوكهولم كان. هاك لامين. وين هذه تجي هذه؟ اصبر شوف. كان هذه هي كان. eh oui. نخلي زبي. اصبر لك نضل وقت تجي اروح، مرحبا بك، صيفة ما يخصك والو. لا لا كان لا. كان ملاحة في الصيف، الصيف. الصيف كي كان هذه كان. ها؟ اليوم شوية mauvais temps. ما عجبتنيش. تفضل يا اخي. الزبيل حق 5 تاع الصباح يا قحبة، والله ما شفتش الساعة باك هبل، يا راهي 3:30 الزبيل 5 قحبة. ونص الزبيل. السلام عليكم الأمين. سلام سلام. واش راك انتيك خو؟ الحمد لله الحمد لله. الحمد لله الأمين خويا. الأمين شبيهم الكوافا هادو ما حبوش يترباو يا. OK. اسمع كيما هذاك اللي دار تصويرة تاع الامير عبد القادر، باك شحال في عمره خو؟ شحال؟ في عمره واحد 65 سنة. واش عندي يا خو باك هذاك هو. بصح باك هذاك هو. شغل normalement راهو شغل c'est bon ربى اجيال وكمل ولادو راهم يربوا دوكا في الاجيال. يا ودي الجزائر هذه الجزائر حكم غير على الثورة خو، الثورة الثورة الثورة. ثورة خلاص، هذا ما كان قعد له بيش يوم قل بكري هذاك. اسمع لامين، ما عرفتوش السيد هذاك شكون؟ ما عرفتوش اللي كانت عنده l'affaire هذيك، اللي كانت عنده l'affaire مع الشابة خيرة، ريبو له الفيلا تاعو في وهران. والله ما نعرفهم يا حبيبنا انا هادو. اسمه سير قبلي وخلاص. تعرف انت ما عمرك عبي يا اخو، واش حتحسب وش حتخليه ما عمر القهوي داز. ما عمرها يا ربك هذاك هربنا منهم نزيد لقيناهم هنا. اسمع، سمعت الحكاية تاع الجواج لا هذوك اللي حرقوا من جيجل المساكن يا اسمع 40 ساعة في الماء، من بعد قال لك خرجوا في Alger يا اخو، غير خرجوا في la pêcherie سجدوا direct يا اخو. قال لك والله قال لك عيطوا لديارهم، قالوا لهم انا لحقنا جواج لا مساكن مقبضين يا اخو، ما عندهم الزهر في حتى حاجة يا. لا جواج لا اسنا فاهم الحاجة، لا اما في الخارج ملاح جواج، لا ماشي نقول لك. لا عندهم métier، هما يقدروا يخدموا في l'Europe يا اخو. جواج لا. كاع عندهم دكتوراه في القهويج يا اخو. يا حبيبنا باك ملي كنتوما كاع ليك نتوما باك جيجلي بجاية الزبي مقران يا خو، قاودوا يا الزبي كاع كيما راكم، باك قاودوا كاع كيما راكم العرب. باك ليك واحد واسمو made in Algeria يا خو، يقع حنا باك كل واحد يلقى ربكم كاع ما يتلاقاش معاكم، كاع ما يتلاقاش معاكم، كاع مقودين كاع مهابل يا الزبي. باك في الغربة مهابل، في البلاد مهابل، زيد جيتو هنا وليتو مهابل أكثر يا قحبة. كاينش واحد براسو يا ربك هذاك بعدا les anciens هذوك كاع مقودين كاع مهابل يا ربك كاع مهبول. لا العظيم تفهم والو يا ربك هذاك ما يصلحوا في الجزائر ما يصلحوا في الخارج، حتى في الخارج ما يصلحوش، يصلحوا مازالوا بالطبيعة تاعهم، مازال تلقى 15 سنة يا ربك يقول لك عندي واحد قال عندي 32 سنة وربع يا ربك، مازال بالك مازال هذيك العقلية تاع البلاد، مازال ما فهمتوش ما تعقل ما تفهم والو يا ربك، لا تفهم ما تفهمش والله. الله يجعل خير ان شاء الله. خلاص هذاك راح نصلوا الفجر، راح نربحوا غير باك صلاتنا نربحوا الله خلاص هذاك هذيك هي الصح يا اخي. قال لك تتلف لك عاود افتح كتاب، هذاك هو كتاب القران، هذاك هو الصح، هذاك وش يدوب باك.